شركة هواوي بتثبت فعلا يوم بعد يوم ان مهما اي توجهات سياسية او اي بلدان قدرت ان هي تحاصرها، تقدر ان هي تبدع كل يوم عن يوم اللي قبله. النهارده هنستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا الرائع، والمواصفات القوية او ذات المواصفات القوية الرائعة مقابل القيمة السعرية، هواوي نوفا 10 برو او 10 برو. شوفوا الحلقة دي لغاية آخرها عشان تعرفوا سعر التليفون الجميل المناسب للإمكانيات الرائعة اللي هنستعرضها، ويتابعونا حتى نهاية الحلقة. يلا بينا نستعرض مع بعضينا تليفون الأكثر من رائع، هواوي نوفا 10 برو. يلا بينا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. تليفون النهارده من هواوي، وهي شركه عريقه فعلا، تليفون يحترم بكل المقاييس. التليفون اللي نازل النهارده او اللي هنراجعه النهارده تليفون فعلا يستحق المراجعه ويستحق فعلا التجربه، ولو توفر عندنا في مصر فعلا احنا هنجربه عشان نشوف الامكانيات بتاعته، لولا فقط بس عدم دعم البلاي ستور للسيستم بتاعها. ولكن قدرت هواوي عن طريق السيستم اللي هو الهارموني اللي هو اس الجديد ال 2.0 ان هي تقدر ببرامجها الجديده والمعالجه في الستور بتاعها ان هي تعدي المرحله دي، وتعتبر هواوي او يعتبر التليفون اللي معانا النهارده اللي هو هواوي نوفا 10 برو من التليفونات القوية اللي مقابل سعر فعلا يستحق التجربة ويستحق فعلا الشراء. التليفون اللي معانا النهارده امكانيات قوية جدا، شاشة رائعة، بروسيسور قوي، بطارية كبيرة، شاحن سريع، مقابل قيمة سعرية طبعا رائعة جدا جدا في الفئة دي، وفي ظل الظروف الاقتصادية اللي احنا فيها او اللي البلد او اللي مصر فيها حاليا. بالنسبة للتليفون ده احنا هنبتدي نراجعه دلوقتي، ولكن زي كل مرة مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف او صندوق ديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من جوميا ومن امازون، خشوا عليها وخدوا فكرة وشوفوا المعدات واشتروها دعما للقناة. يلا بينا نبتدي نستعرض التليفون الرائع اللي معانا النهارده، هواوي نوفا 10 برو. يلا بينا. التليفون اعلن عنه يوم 4 يوليو 2022، ابتدى يطرح للبيع عالميا وليس في مصر 10 يوليو 2022. هل هيجي مصر امتى وفين؟ لسه حتى الان لم تصدر اخبار مؤكده بميعاد وصوله مصر وطرحه داخل الاراضي المصريه. بالنسبه للابعاد بتاعته 164.2 في 74.5 في 7.9 ملم، الوزن بتاعه 191 جرام. تليفون معد ان هو يستقبل شريحتين اتصال. طبقة الحماية الأمامية من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 3، الفريم والظهر من نوع البلاستيك. بالنسبة للشاشة من نوع الأوليد مليار لون، بتدعم تصوير ال HDR10، والفريش ريت او معدل التحديث للشاشه 120 هرتز، بتوصل النتس ل 1200 نتس. مساحه الشاشه 6.78 انش، قوه استحواذ 91.01%. وشكل طبعا التليفون من الامام ومن الفريم الذهبي بكل الواناته بصراحه مديله شكل عراقه وشكل شيك جدا وبريميوم قوي. ريزوليوشن الشاشه بيوصل ل 1200 في 2652 بقوه 429 بي بي اي او بيكسل بير انش. نيجي بالنسبه للاوبريتنج سيستم او نظام التشغيل، طبعا احنا كلنا عارفينه هارموني الاو اس 2.0، وهو عوضا عن الواجهه والاندرويد اللي بينزل في التليفونات كلها، اللي قدرت هواوي ان هي تستغنى بيه عن الاندرويد، وبيدمج ما بين الاندرويد والاي او اس، وبيدعم طبعا كل الابلكيشنز اللي احنا بنستخدمها، غير ان هم بيطوروه يوم بعد يوم بقوه جدا. نيجي بالنسبه للبروسيسور، بروسيسور كوالكوم سناب دراجون 778 جي 4 جي، المعتمديه بتاعته 6 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين اوكتا كور او ثماني النواه. الاربع انويه الاقويه بقوه 2.4 جيجا هرتز كيريو 670، والاربع انويه الموفرين للطاقه بقوه 1.8 جيجا هرتز كيريو 670.
بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات، هي من نوع الادرينو 642 ال. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن بينزل بنوعين من الذاكره، 128 جيجا بايت و256 جيجا بايت. النوع بتاعهم 3.1 يو اف اس. نيجي بالنسبه للرامات، الرامات واحده مع الذاكرتين هي 8 جيجا بايت رام. نيجي بالنسبه للكاميرات، والكاميرات جميله جدا خصوصا في تصوير الفيديو. الكاميرات الخلفيه هي 3 في اطار من او بيحوطوا لون الذهبي بميه الذهب، شكله شيك جدا جدا وبيفكرنا بايام نوفا اول ما طلعت. نيجي بالنسبه للكاميرا الرئيسيه، هي 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8 بتدعم البي دي اف والاوتو فوكس والاو اي اس. نيجي بالنسبه للكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه، فهي 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2. كاميرا العزل او الدبث 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4. الكاميرا بتدعم او مدعمه ب ال اي دي فلاش، بتدعم تصوير بانوراما والاتش دي ار. نيجي بالنسبه للفيديو، فهو بيدعم لغايه تصوير 4K بفريمات طبعا 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه بقى للكاميرات الاماميه او السيلفي، فهي كاميرتين في الاعلى من الجهه اليسرى وانت باصص للشاشه. هتلاقي الكاميرا الاولانيه هي بورتريه و8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2. والكاميرا الالترا وايد الزاويه العريضه ودي حلوه قوي 60 ميجا بكسل، رقم كبير وقوي وحلو. فتحه عدسه 2.4، بتدعم تصوير اتش دي ار وبتدعم تصوير الفيديو 4K بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للاود سبيكر، فهو من الاسفل ومن الاعلى وستيريو، وللاسف التليفون ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. وحدات الكوميونيكيشن باحدث حاجه، الواي فاي باحدث حاجه ولكن ما بيدعمش ال 6 اي. بلوتوث 5.2، الجي بي اس بيدعم لغايه تراي باند ودي حاجه قويه. الان اف سي موجود، والراديو للاسف مش موجود. اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسور، اول حاجه الفينجر او البصمه هتلاقوها تحت الشاشه ودي اوبتيكال. اما بقيه السنسور فهي بتدعم في التليفون زي الفلاج شيب بالظبط. البطاريه حدث ولا حرج، فهي 4500 ملي امبير، معاها فاست شارجنج او شاحن سريع 100 واط، بيشحن 80% في 10 دقائق. قوه شحن فعلا قويه تستاهل التحيه من هواوي. نيجي بالنسبه للشحن العكسي، فهو موجود. الالوان المتوفره في التليفون دوت الاسود والسيلفر والفايلوت او اللي هو اللون اللي هو الموف الشيك قوي. التليفون السعر المبدئي المحدد ليه من اول فئه اللي هي 128 جيجا بايت 8 جيجا بايت رام، هتنزل ب 530 يورو، يعني تقريبا بالمصري بالسعر وقت تسجيل الفيديو ده تقريبا 10,000 ونص تقريبا من غير الضرايب والجمارك. وده سعر حلو جدا تنافسي مقارنة بالتليفونات اللي فيها المواصفات دي وقوة الشاشة وأداء البطارية والبروسيسور ده في الفئة المتوسطة بالنسبة للتليفونات ديت على مستوى الشركات اللي موجودة. يبقى لنا بس حتة موضوع الهارموني. أنا معرفش إذا كان في أي حد جرب سيستم الهارموني في مصر هنا وشافوا بيدعمه ولا لأ. يا ريت تقولوا لنا في التعليقات اللي دعم السيستم ده إيه رأيه فيه وأخباره إيه معاه، بالذات مع الأبليكيشنز والتطبيقات اللي احنا بنستخدمها اليومية او بصفة يومية على طول. التليفون ده ان شاء الله باذن الله اول ما يعلن عنه في مصر ان شاء الله باذن الله هحاول اخاطب الشركة وتبعت لنا تليفون ديمو نقدر ان احنا نعمله انبوكسنج ومعاينة كاملة. التليفون فعلا من نوع رائع جدا. ومش عايز اطول عليكم، احنا وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب اكون بالمعلومات ديت قدرت افيدكم وتاخدوا قرار في حالة الشراء او رغبتكم في الشراء. مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش اللايك السبسكرايب اللايك الشير في كل مكان الكومنتس، ونرد عليكم على طول. ما تنسوناش في صندوق الوصف اسفل الشاشه في لينكات من شركه جوميا وامازون، بصوا عليها وخدوا فكره من المعدات اللي موجوده. عجبتكم اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.